اهلا وسهلا بكم اعزائي مشاهدي العراقية الفضائية، وهذه حلقة جميلة ومميزة من برنامج واحة المبدعين. رمضان كريم عليكم، يعود بالخير والمحبة والسلامة، ويعود على ضيوفي الكرام. ارحب بضيفي الفنان حسام فريد. اهلا وسهلا بك، رمضان كريم. اكيد حبيبي، رمضان كريم عليك وعلى قناة العراقية الجميلة وعلى كل العراقيين. ارحب بك وارحب بالضيف الكريم، اهلا وسهلا بك، حياك. اهلا وسهلا بك. اليوم احنا ضيوفنا مثل ما تشوفون مبدع في مجال الغناء والطرب ومبدع في مجال طب الاعشاب. ارحب بضيفي الحاج كاسب ابو زامل، اهلا وسهلا بك. هلا بك عمك، هلا بعد عمك. رمضان كريم ان شاء الله عليكم وعلينا وعليك. يحفظكم وشبابكم، وان شاء الله نصر للحشد الشعبي، امين رب. ان شاء الله من حق. امين يا رب العالمين، اكيد. الله يوفقك على هذا الدعاء الحلو مال كباريتنا، حلوة وسوالف. اليوم راح تكون حلقة مميزة اكيد، لانه شاب مبدع مع شيخ كبير في العمر ومبدع ايضا، يلتقون في مجال الابداع، مبدع في مجال طب الاعشاب ومبدع في مجال الغناء والطرب. هو اهلنا دائما يعني يحجون بالاعشاب، واصلا كان قبل الطب كله بس اعشاب، ما اكيد. احنا بعد عمك وينك وطب قبل ماكو. اي الحمد لله والشكر. اكيد احنا راح نحكي بهذا المجال ونستغل وجود حجي كاسب بعد ما نستفسر عن معلومات، لانه انت بصراحة حسام نجم مبدع من نجوم The Voice برنامج العربي، رفعت راسنا بصراحة، تباهينا بيك هواي، وانت اهل يعني للابداع. يعني كنت رائع وكنت خفيف ظل وكنت صاحب كاريزما جميلة في صوتك وشكلك. فدوى قلبك، انت الاجمل. الله يسلمك. احنا بصراحة مو بس القنوات الاخرى يعني ظهرت عليها، احنا نريد نسمع صوتك من خلال حلقتنا وبرنامج واحة المبدعين، نسمع شيء من عندك. يلا نسمع، ماكو مشكلة. ايش قد احبك يا ناني، ايش قد احب جرحك لي، لو بداي انا كرهك، انا احبك مو بداي، من وراك اسهر ليالي، اني ميت من وراك، والهوى انت بحياتي، ليش خانقني هواك، ايش قد اخاف اني عليك، وانت ما خايف علي. الله. انتقل الى الحاج كاسب. ارحب بك مرة ثانية حجينا الغالي. رايك باصوات الشباب او رايك بصوت حسام؟ والله احسه حلو هو، بس انا لا يزعل مني، انا اسمع داخل. الله يرحمه المرحوم داخل، هو اكيد ركيزة هذا هؤلاء، هو الاصل والفصل الغناء القديم داخل ياس خضر. داخل كان شوية من يغني بقلبه. تحب صوته. ورايك بحسام؟ احسه حلو، هو حلو. فدوى قلبه، كلكم حلو، عيونك الحلوة، عيونك. الله يحفظكم ان شاء الله، شبابكم بعد عمك. الله يوفقك ان شاء الله. الله يسلمك. حجي حافظ لنا شيء الداخل؟ الله انا ما وين حس منين يعني هيك، يعني هو برنامجنا لما الحبايب واحنا نطمع بسماع صوتك يعني. الله يسلمك، بس انا ما عندي حس شوية بعد بهالعمر مو. يلا حجينا ولو هيك فد شيء بسيط. والله ما اقدر بعد عمك، كان مستحي، انا ما مستحي، انا يعني ما مو شاي سالفتي. اي طبعا هو الغنى والشعر كل واحد له راد جرعة. جرعة يعني ما عندي انا هاي جرعة، ما عندي. صحيح. جرأة. اي راد له جرأة. هو يعني اهل الجنوب جماعة، يعني اهلنا وناسنا ما يحجون يعني كل محافظة لهجتها الخاصة. اكيد احنا مو بعيدين عن هذه اللهجة. ستة مو الحكي وانا ثلث حكيكم ما فهمته. ما ادري وين رايح ولفوله وهاي، بس انا هاي اللفله يعني اختاره كاظم الساهر. اي. اي حجي، اذا نسالك باختصاصك ومجال ابداعك. احنا بصراحة سالنا حسام وتعرفنا على امور، والحلقة مستمرة اكيد راح نسالك اسئلة كثيره، حضر نفسك حسام. ماكو مشكله. مجال ابداعك حجي. والله انا ابداع هو بطب الاعشاب. احنا هاي ابا عن جد وعمامنا هم كانوا قبلنا هم، سولف هذا الولد ايه. ما هذا ما يعني مستمرين احنا. ايه، هو وطب الاعشاب بعض الوادم ما تحترم وحسبالهم ويتعدالهم سالفه. شنو رايك بطب الاعشاب؟ والله هو الطب الاصيل، يعني انا هسه اكثر الناس فدوه. هذا المثقف واللي يفتهم اللي عنده وعي شوية يعرف هاي، بس اللي ما عنده وعي حسبالهم جيبه وخربط، مو شيء خبطه وطيب. وخبره. عافية، وبعدين كل مرض له لكل داء دواء. اي. اكيد حجي. هسه انا صوتي شوية يعني من الغنى ضرب، فاي شخص اروح لاي مطرب يقول لي اعشاب، زنجبيل. وخبطه عندنا. اي خبطه. شنو هاي الخبطه؟ تفور الصبح وعريج glass يصير حسك حلاته تقول بلبل. الله يسلمك، وانت حسك حلو ان شاء الله. يلا ورا البرنامج. ما جايب هنا تجيني لازم واعرض لك هنا على راسي. الله يسلمك. سالم راسك، سالم راسك. احنا عندنا بالبيت يحبونك ترى. فدوى لقلبك. مو شنو تغني انت هاي مال هذا، خلي مش اسمه ذاك طويل، هم طويل ولد حلو. شو تغني اغنيتك المشهورة؟ راحت من بالي، ما ادري شو اسمها جنبيك. يعني واكيد اكيد اغانيه حلوة. وحسام شنو جديدك انت يعني؟ والله الجديد قلب صار لك يومين ما. لا مو اني حجي، مو اني، لا هذاك محمد السالم. اكيد وجه له تحية للفنان محمد السالم. تحياتنا له طبعا. لا اني بس مشاركة، ما عندي يعني كليب، بس هسه بالجديد راح اسوي. ليش ما تربوا كلاب؟ لا حجي، لا نقطع شباب نقطع. لا حجي كليب يعني اشرح لنا الكليب، انا منطقتك هي يعني. كليب يعني هسه يفهمك. اي لا اهم حقه تعرف ناس قديمين يعني. بالضبط. حجينا الكليب يعني تصوير اللي يطلع بالتلفزيون، هاي الاغنية تطلع. الاغنية بقى يعني ما داخل كلها كليبات. اي عافية. رجعنا وياكم اعزائي مشاهدي قناة العراقية وبرنامج واحة المبدعين، والحجي كاسب يسترسل بكلامه. اي مرات يصير دواء ينعتونا اياه بعيد يجيبوه، ومرة الدواء لا موجود قدام العين، بس خاطية العين ما يعرفك ما يثمنك. ما يثمنك. اي مثلا عندك حبة الحلوة، هاي لها اكثر من دواء وعلاج لاكثر من حالة. حبة الحلوة. الغلمطوزة هاي سووها للغلمطوزة للفلاونزا. اي هذا ما يفتهم هيك يركض عليها، بس هي بيها بعد سوالف. انا ما اعرف، انا معلومة وصلتني يعني مو على مداني. لا كلامك مقطوع بعسل، ان شاء الله سبقك بالموت. بس لا اسم الله عليك. اسم الله عليك. الغلمطوزة مو بس للفلاونزا، بيها سوالف هواية بعد. مثل ايش حجي؟ مثل يعني مثلا المقرب، مثلا شلون انتم تقولون يلعب طوبة وانضرب، اي ينكسر او الطيبة هاي سويها حجير هيك، احنا نسميها مصبوطه، وتلفها وعلى رجله ما في شيء يعني. اي بيها نسبه ما التخدير، هي غلمطوزه اي بيها نسبه. ها وذا بيها نسبه شلون يقوم؟ مش يقوم، بيها نسبة ما التخدير، يعني التخدير عن الألم بس. بيها نسبة ما التخدير. وانت تقول يقوم، شو يقوم؟ يقوم إذا مكسور. من ما يحس بالألم قطة يرقص مذبوحا من الألم، ما يحس بيها بعد. طير من الذبحة يرقص صح، ما عنده قلب، هو مصموطة من خلفه ويرقص مذبوح، راسه بصفحة وهو بصفحة ويرقص. ايه وعندنا انا سنة من السنين من كنت بعمر كم شوية اصغر، تونا خاطه شواربي. الله لا يكذبني، كنت بوحده مال عسكرية بالشمال. نعتولي ابوي قال الله يرحمه. اي والله. عذرا شنو يعني نعتولي؟ يعني صاحوني يمكن؟ نعتولي وصفولي. وصفولي. اي قالوا اكو عسل. يجيب لنا اياه، بس هذا يسموه جبلي، بري. يعني هو مال النحل غير هو العسل. اي عسل مال النحل. إيه. بس كل منطقة لها يعني عافية بعد بلبنان عسل الارز مال جبال الارز مالتهم. عافية. احنا مالتنا عندنا مال التمور. هذا صناعة اللي عندنا. اي صناعة. لكن هو اللي بعد. اي طبعا، لا اكو من سوينا الورد. إيه؟ خيط ما ينقطع، ما ينقطع. رحت وقالوا، قلت نشدت واحد من ربعنا وياي بالجيش، قلت له منين يجيبونه؟ وصف لي، رحت امست الغروب علي تيت. والله يا استاذ صارت سالفة بيا ما تسولف. سولف لنا يا حجي. من رحت ليش اسمه يعجبك تسمعها؟ هو سوالف القديم كلش هذا. بس خاف اطول عليكم. لا. ما يعني مو يعني انت بعد. إيه. عاد احنا نشيلها بالمونتاج. امست علي الغروب انا تيهت، ما لقيت ذباله مش عسل. ماذا ضحكوا علي، ما ادري انا تيهت، ما اخذني الطيش، وابوي بعد عزيز الله يرحمه. الله يرحمه. إيه. الله يرحمه. على ابو بالشمال كاسب، بالشمال كاسب، جيب جيب. يعني كل الفلوس يمه وهو خطيه ما. لا انا عسكر منين اقرط النعال ما عندي، بس على ابو بالشمال جوز. اي. فستق وجوز. اي كانت ضروس. من رحت بالشمال ضعت بالجبل، من ضعت بالجبل تيهت، لا لا صيحت ردت ما مش. مسك علي ليلة وانا ماخذ زمنية مو اجازه. شفت لك سيارة، وروح ابوك ما مكذب عليك هالقد. صادق صادق حجي، بس احنا نتمنى تحكي لنا بابداعك حجي، حتى وقت البرنامج. السالفة بها رباط. okay حجي استمر. شفت السيارة انا قلت ما مذيني واحد يجوز بعد بختي بخت اهلي، ركضت من حالات بروحي. بس ريتشل بالسيارة. فتحت الباب صعدت، ولانها ما مش لا سايق لا واحد بيها، وتمشي السيارة. زين انا بعد تعارضت، لا اقدر انزل وين الطوشي، لا اقدر اباوع السيارة تمشي. مشت الله لا يكذبني 30 35 متر، ولانها ايد على السكان تنمت. حسام مش ما صدقت. انا مصدقك بس حسام ده يضحك ما اعرف يعني. اسمع لنا نقطع يا شباب، نقطع. زبدة بيها رباه. okay نرجع وياكم اعزائي المشاهدين، وحجي كاسب يسترسل. ايه من المدة تريد على السكان، انا تعارضت سيارة بوحدها، منين اجت هاليد هاي؟ افتح الباب وبيك يا حين. ايش رد؟ ركضت وصلت للقهوة، حكيت سالفتي قهوة هيك، وادم تقول مسودن، وادم تضحك علي. لا تريد احنا نصدق. ايه انا من ركضت، اقول لك من ركضت ما ظل عندي مشان ما تبلل من الخوف. بعد okay. ايه okay حجي. والله انا بالقهوة وجو اثنين. ايه. لانهم يباوعون علي، قالوا مو هذا صعد بالسيارة واحنا نسمع بيها. ثاني طلعت عاطلة وانا من حالاتي بروحي صعدت. يعني انت تقايل لك شيء يعني. انا قالوا ايش بعد شيطان. اي بيومها ابداعك حجي. هو هذا رباطها يقول لك سبب صار الولد ذول الاثنين العاطله سيارتهم طلعوا هم يبيعون العسل. حلو. اخذت منهم بذاك الوقت بدينار وربع، كانت مستوقه مش مثل هسه. دينار وربع، يا عنده ربع قبل جبت ابوي مستوقه سوى بيها علاج مال حب الشباب. حلو. شك واحد وشه منقرش يسووها له. في البداية استغربنا وين سيارتي بشوي. مش هو السالفة بها رباط. حجي حتى تقول لنا بانه انت رحت هاكل هاي السفرة بانه اكو عسل لحب الشباب هو. لا لا موش العسل، لا موش العسل، عسل ويا خبطه. نقدر نعرف شنو الخبطه حجي؟ ما يصير كذا، من قلت لك بعد اقعد بالبيت. مو احنا همنا حقنا عليه. بس اي واحد وشه منقرش يقدر يجيني للمحافظة. وين يا محافظة؟ موجود عندكم. شلون احنا ارقامنا موجودة اكيد يمنا. يا محافظة البصرة؟ لا ما يصير يقول، قال لا تحكي. الاعداد قالوا لا تقول اي محافظة. زلمة الولد استحى يعني قال لا تحكي وين انت بيتك. حجي احنا يعني عادة يخافون علي من التسليب يمكن، ما ادري. لا لا حجي احنا اكو سياقات نسويهم بالقناة. احنا يعني من بالمؤسسات لازم يعني صاحب الاختصاص يحكي باختصاصه، بس شنو بطريقة سطحية يعني. شلون يعني على السطح؟ لا طريقه سطحية انه. تشرح عن المواد اللي تقولها، بس مو كلها يعني بطريقة 100%. يعني نقدر نقول أنا يعني توصل فكرة للمشاهد على مود يعرف انه انت شنو اختصاصك، شو استخدم تسوي. الطيوطه عندي. بطة يعني؟ ها؟ شنو طيوطه؟ لو طيوطه ما تعرفها؟ لا والله ما تعرف، والوادم تعرفها. زوزة البوة، حب الهيل، باسورقة، بعد حجي عندي. ليش تصعبون هاي الامور بالكلام؟ يعني ليش؟ يعني هسه انا فهمت بس اللي حب الهيل حب الهيل، إيه. والحبة لا حلوة. بتسامع به المضغة، مضغة. لا. ما سامع بالمضغة؟ لا. هاي المضغة أحسن من اللبن، من الشربة، من يصير عندك جاري. من تاكل بالمعدة. بالمعدة، من تاكل المضغة لون المط تركض ما عندك جاري أبد، ما عندك أي حموضة تروح. حجي اول شيء اللي قاعد قدامك ضيف. لا مش علي. مبدع. والله مش علي، بني ادم. لا فاهم قصدك، فاهم بس. لا بعد عمك انت مثل ابني. قطع يعني تسجيل هذا يعني. مش هذا قصد، انا ما اقصد هيك، استغفر الله. انا اقول البني ادم اللي التجالي ياكل المضغة مثل الحيل كله بيه. بعد ما يعني قوي يصير. قوي صلوات ويصير ما بي مضغة، يعني ما بي حموضة. وايحنا بعد عمك اعشاب. علاجات. زين انت قاضيها كل هذا الدواء، تسافر حتى تجيبه؟ والله ما اسافر، انا ما عندي جواز لليوم. اي واكو بعضها. بس حسام عنده جواز وسافر وقدر يرفع راسنا. انتم بعد ولد، انتم شباب حلوين، الله يحفظكم ان شاء الله. انت الاجمل يا طيب. الله يسلمك. يعني ما تم بعد الشباب. اريد اغني لي شوية موال، اذكر اخوي الله يرحمه. طلب من عندك. أيوة. طلب الحجي. موال كون اذكر اخوي. اي والله خلاص هيك، خلاص راح شط مات هيك. الله يرحمه. اندعم، جابوا لنا الراس بصفحة، خرب بيتي الرجل بصفحة. الله يرحمه، الله يرحمه. اي والله. يلا البقية بحياته. احنا بصراحة لما حبايب وحجي احنا ما نريد نقلب لك المواجع، بس احنا راح يغني لك الموال. روح ابوك كان ماكو فصل ما يدفعه، ماكو فاتحة ما يركض قدام الوادم. الله يرحمه. ذبايح معزب. حجي كلنا. جاء كلب ابن كلب زحمة بلوري، الراس بصفحة، الرجلين بصفحة، والسايق ما نعرفه لليوم. لليوم. الله يرحمه ان شاء الله. جينا كنا على هالدرب يعني. كثر حاولنا وياه بالعشاب ما صار، ما رد. يغني لك؟ والله بس كون على خلف. يلا. أيوة. على خلف؟ اي والله. هسه انت راح تصير الاب وهو مثل ابنك، okay؟ بالموضوع. لا اكبر منا الله يرحمه. الله يرحمه. اي. يلا. اكبر مني ب3 سنين يمكن. الله يرحمه. بيناتنا انا وبين خلف وبين بس ستار. استغفر الله العظيم. حجي الله يرحمه، الله يرحمه. انا على راس ستار، ستار على راس خلف. ها يعني خلف اكبر منك اكبر بيني وبينه ستار. الله يرحمه. يلا نسمعك موال حجي. حياته مش مثل وشي. تريد تسمع الموال حجي ولا؟ والله اكون ممنون انا. تدلل. تأمرني امر. لا استغفر الله. خمان امان امان. امان امان. ولدش قد احبهم نفس بالروح، دفعت سنين عمري وكبرتهم. خلف يا اخويا، يا ابويا، يا ابويا. الله يرحمه، الله يرحمه حجي، الله يرحمه. الله يرحمه حجي، الله يرحمه. يا يابا، يا اخوتك، يا اخويا. حجي الله يرحمه. حجي نقول يا الله. حجي ما شايف انت بعد عمك. يلا يلا قول يا الله. معود برنامج يطيح الطير. الله يرحمه يا حجي، احنا ما قلنا تسمع الموال بدون ما تقلب مواجعك. راح يجيب لبن لابوي ودعمه. خلينا نعيد لك الموال حجي، بس ما يصير. لا ما اقدر بعد اسمع موال، خليه يحكي بغير سالفة. اغني لك خليجي حجي. يا يجي. ها؟ يا لا هيك فد شيء خليجي كذا. كيفك بعد؟ ها هي؟ بتشيتنا. برعاية دينكا. رجعنا وياكم ونسمع صوت حسام فريد. في خاطري جرح إله. هذا التمسلت ما احبه. لا حجي يعني. يعني هذا اللون لون الغنى ما احبه. حجي هذا ضيفي فنان حلو جميل. لا، وشاب. شوف كم ساعة من غنى شلون. يعني انت ما يعجبك هذا الطور من إيه، الغناء؟ خليه على هنا. شلون غنى من ساعة، والله ما كضيت دموعي بسرعة. ها تريد ونين وكذا. لا بعد احنا. حجي، عائلتك ايش قد؟ انت اكيد رجال كبير، اكيد عندك اولاد تحن لهم. الحمد لله، الحمد لله، انا متزوج، كانت ام زهر، عندي ثلاثة منها واربع بنات، الله ما الله رزقنا. يحفظهم. إيه. الله يحفظهم، اكيد ملمومين ببيت واحد هسه. إيه، لا الحمد لله، زلم زلم، نسوان عرسن، بس عندها هاي الاخيرة شوية معوقه طلعت. يعني ما قدرت تعالجها؟ ما قدرت، شوية يسموها شو اسمه عدم نمو براسها، اسم الله عليكم. اي، وهسه تونا اخذت لي شو اسمه بت ارمله. يعني تربيها؟ لا، تزوجت، اخذتها. يعني تزوجت بعد. اثنين. اي. يعني متزوج اثنين، بس هاي صغيره، بس ما عندي منها. ما بعد، إي، تو. قد عمرها تقريبا؟ يعني الله بقدك هيك. ها بقدي. اي، حلاك شوية اصغر منك هيك. انت عادل بيناتهن؟ ايش حد يا عادل هذا؟ لا، عادل يعني بين نسوانك أنا اكيد. الاثنين. انا دين، انا ترى دين، اعرف الله وحقوقه، ما يعني بس شوية صغير، تعرف لذة لذه، اي ماخذه شوية من وقتي، ليش اكذب عليك؟ موت هذا. بالعكس، يعني حتى اذا كانت لذة، ولو هسه احنا يعني العصر وليش الحديث كبيرة. يختلف الموضوع. كبيرة هي، ولدها ما لاقي لهم، ما سالفة اللي عرست وما ادري شلون، ما لاقت لهم والله، وين ما يروحون ينحثلون، ابونا هيك ابونا هيك يا وسخ. حج، مو انت يعني عمرك مو مال الزواج بصراحة يعني. لا لا لا، ترى عمك بعدني. ايش قد يعني عمرك؟ الخير من رجال عشان بعد المال، انا هسه مرت حامل الجديده، ايه الحمد لله. الحمد لله والشكر. حامل. الله يرزقك يمكن هيك. بالضبط. لهل شهرها، لهل شهرها، ايه، وان شاء الله الله يرزقنا ويرزقكم. احنا عندنا شكوى مال حبايب عليك. من انت حامل. جيراننا، هذا جارنا مطيرتي والنار كله على السطح، لا بد انا نصيح عليه، انا مرت صغيرة واستحي، مطيرتي على السطح، شو يسوي؟ لا حجي، احنا عندنا شكوى عليك من داخل بيتك. منين؟ يعني ابنك يعاني من عدم روحتك البيت مرتك الاولى ام جهاد. يا منهم؟ هاني. اشوف ليش قلت لك يا منهم، بيها رباط، هذا دبسز وما يستحي. انا اريد اجيب اعتذر لك. لا لا لا، بعد عمك، خلينا متونسين بهالشوفه هاي. يعني لا. الخاطر حجي. حسام. لا. حجي، خلي بعد قلبك عمك. كبير. ابن يقول لابوه انت مراهق، يصير بحظك وبختك، ابن يقول لابوه انت مراهق. لا ما ترى. انا ما ادري شنو المراهق. بس هم قلبك كبير، يعني من خلال البرنامج انه هم شلون انا عرست على بنت بعمرهم، هم استنحسوا. اي طبعا. ليش يعني أكذب انا عليك؟ واحد من الناس، هسه احنا كشباب طبعا نستنحس يعني انه ابونا يتزوج، بس يعني انت حقك وهو حقه. تدري ايش كثر انا عايف له فلوس يا ما تدري؟ هو هذا بالذات قلت الصغير وخطيه، عايف له 3 ملايين الا ربع، خسرهن. مو كل شيء بالدنبله. فلوس. دنبله، يلعب الليل كله. هو عايش ببغداد. بغداد. عايش ببغداد. دنبله او حديقة امه وما ادري شلون. تعال حبيبي، تعال هاني، هاني تحترم ابوك استغفر الله. وتسمع كلامه. السلام عليكم. سلام ورحمة الله. شلون؟ هذا ابوك. لا لا، واقف. تحكي وياه بكلام مؤدب، ويعني يستحق الاحترام لما يستحق. طبعا يستحق. طبعا، اي طبعا، بس الصوج مو من عندنا، يعني هو الغلط من عنده، يعني مع احتراماتك. شفت ها؟ يعني تبهدلنا. شفت يا ما شفت؟ تعال اقول تعال. لا استاذ، واقفنا بس تبهدلنا، يعني تبهدلنا. بهدلت. يعني مو حاله هاي. وين ابويا فلوسك؟ يا فلوس؟ فلوسك علي ما قضيتها. يا فلوس؟ اخذت قدام اخوتك. اخذتن وطيتن لهاي. يا ايه؟ هاي هسه اللي اخذتها، ليش مبهدلنا هسه؟ العالم كله تشمت فلوسك. فينا، العالم روح كله. عمك ذاك كون تروح له فدوه، فلوسك اخذت هلال الهايه. من هو؟ تاج راسك. ليش عفتنا هيك وخليت المنطقة كلها تشمت فينا؟ ليش؟ خواله ساكن. خواله. يا طلع. هذا اسلوب استاذ. هسه انت ضيف، هسه هذا اسلوب مال اب. شوف، زين. لا انا تعلمني هسه أسلوب. انا احترم مو انا مثلك. احترمك الوادم. انا احترم مو لا. مثلك. لا تحرم علي بعد شلون. قول يا الله، قول يا الله. لا انا تخليني. احترم، انا احترم. لا معلش يا العب. لا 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 لا، تعاليج تعاليج حجي، ما يصير. حظك يا حجي، ما يصير. ليش هسه إيه، ما قاعد احترمه يا حجي. بس حجي. ما يصير، هذا وليدك. يعلمني السلوب. هذا وليدك يا حجي. يعلمني السلوب انا النوم. لا، قول يا الله عمي. حله حله. ليش هسه عليك وعلى امك يا سلام. لا حجي، دخيلك دخيل حجي. وخر التفاعل، ما اقدر. كاظم دلل يا اعطيني مجال هسه. كاظم دلل، اعطيني مجال، اعطيني حضني، ما اقدر، اريد. هسه غير. انت غير جيد عليه. هو جيد عليه غير. وانا خاف من حسام. يا ابوي كاظم بعد. هو صبه وقباله غير قافل. اريد كاظم ماكو. اتحرك المكان، اتحرك. اريد اشوف كاظم ماكو. سد علي الجسر. شو قبل؟ حسام حبيبي، انا طبعا اخوك كاظم مدلل. صعدوه.